الدجاج الكوري الحار. الدجاج الكوري الحار، هالأكلة من أشهر الأكلات الكورية، وبيقولوا إذا جربتها مستحيل تقاوم طعمها. جبت لكم أسهل وأطيب طريقة، خلونا نروح مع بعض نجربها ونشوف كيف الطريقة الصحيحة. طبعا الكمية حسب الرغبة، أنا جبت نص كيلو من جناحات فخذ الفرود. بداية بنحتاج رشة ملح، نحتاج رشة بابريكا، توم powder، وبخة فلفل أسود يا معلم. وهلا رح نقلبهم كويس، وبعد ما قلبناهم منيح بنعيفهم على جنب 10 دقائق. نحتاج تقريبا كاسة طحين، بخة خفيفة baking powder، نص معلقة توم بودرة، وربع معلقة بابريكا، ورشة فلفل أسود. نجيب بيضاية ونص كاسة مي وبنخلطهم منيح، وهيك بالضبط بدنا القوام. وبنجيب الدجاج اللي عفناه 10 دقايق وبنحطه، بسم الله، وبنخلطه منيح منيح حتى يتشبع. حاليا رح نبلش نجهز الصوص، هاد اهم شي بالاكلة كلها. طبعا محتاجين معلقتين شطة كبار، معلقتين.